Bon, donc je vous quelques exemples على les configurations R et S dans les carbones asymétriques. Donc, dites les deux exemples. On va identifier la configuration de le carbone asymétrique. Donc, c'est un carbone asymétrique. C'est la première molécule. On a la première étape. Donc, on sélectionne les substituants par numéro atomique Z. Première étape, nous classons le carbone asymétrique lié à 4 substituants différents. Là, on a une racine H, on a CHO, on a COH, on a CH2OH. Qui classer le substituant par numéro atomique Z? Classé par numéro atomique Z, tu as l'élément d'attache lié directement au carbone. On a 6, on a 6, on a 6, on a 1. Je ne sais pas نقول هذا عنده 1 وهذا عندهم 6 6 6 يعني 4 معناتها هذا نجم نقول بالله عليه هذا هو لو كاتريام l'hydrogène quatrième بقات ما بين le premier le deuxième troisième ما بين هاد les trois substituants. اوكي نروح نشوف كي تكون ايغاليتي قلنا نشوفوا deuxième rang هذا le premier rang deuxième rang معناتها les éléments اللي يكونوا liés بهذا le carbone كل ما زاد زيد la priorité معناتها خصني نديفلوبي هذا نعاود نرسم هنايا هنا كاين سي aldéhyde OH l'acide COOH l'alcool HOH bien sûr l'hydrogène on a quatrième هذا 6 6 6 égalité. ok le carbone هنا راه lié مع doublison oxygène مع ال 8 l'oxygène c'est 8 ومع l'hydrogène ما يهمنيش l'hydrogène نحوس على toujours le Z le plus grand مع l'oxygène 8 هذا le carbone تاع lié doublison مع ال 8 هذا le carbone راه lié مع l'oxygène 8 هنا. ok معناتها كندي une liaison من و une liaison oxygène منا و une liaison oxygène منا égalité. نزيد هذا عنده une deuxième liaison مع l'oxygène هذا عنده une deuxième liaison oxygène هذا ما عندهش une deuxième liaison oxygène هذا عنده liaison مع l'hydrogène معناتها comparer l'hydrogène مع la deuxième liaison تاع l'oxygène هنا مع deuxième liaison تاع l'oxygène معناتها هذا شنو نجم نقول عليه هذا 3. ok هذا 4 هذا 3 باسكو هذا عنده une seule liaison oxygène هذا عنده deux liaisons oxygène deux liaisons oxygène. donc هذا moins prioritaire على هاد لي دو. ومن بعد تبقى لي ما بين لو بروميي لو دوزيام ما بين هذا وهذا هذا قلنا اوكسجين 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 ايغاليتي في لا دوبليزون هنايا. ومن بعد كملت مع الدوبليزون اوكسجين دوبليزون اوكسجين نروح هذا مع هيدروجين وهذا مع من مع اوكسجين 8 1. دونك هذا لو بروميي وهذا لو دوزيام. دونك 1 2 3 4 راني كلاسيت لي سبستيتيون. كلاسي السبستيتيون شا قلنا نروحو نديرو لا روتاسيون نبلاصي لو تاع لوبسيرفاتور وين في لاكس تاع الكاتريام لاكس تاع الكاتريام لاكس تاع الكاتريام معناتها نجي هنا لاكس تاع الكاتريام ونشوف. اوكي معناتها الكاتريام راه داخل في الطابلو في لافوي راه داخل في لافوي معناتها نوقف هنايا اون فاس ونشوف اش غادي نشوف. غادي نشوف هاد لافون نشوف هاد لافون كي نوقف هنا اش غادي نشوف CHO sur la gauche sur la droite COH l'acide sur la droite CH2OH هذا numéro 2 هذا numéro 1 وهذا 3. اوكي والكات راه داخل في الورقه وندير لا روتاسيون 1 2 3. شا قلنا في هذا لو سونس سي ار وفي هذا لو سونس سي اس معناتها في عكس عقارب الساعه سي اس في لو سونس دو روتاسيون تاع لي زيغوي دو مونتر سي ار. دونك هذه شنو نجم نقول عليها سي اون كونفيغوراسيون ار. دونك هذا نقول عليه ار. اوكي كونفيغوراسيون ار. نعاود نكلاسي لي سبستيتيون نكلاسيهم ومن بعدك نبلاصيهم
الكاتريام نشوفها شوف غير 1 2 3 الا كان الكاتريام قلنا اون اريير تنقرا ار ولا تقرا اس كيما نشوفها نقراها ار ولا كانت كيما هكا سي اس الا كان الكاتريام اون افون انفيرسي لا ليكتور تاعك الا كانت ار تولي اس ولا كانت اس تولي ار نشوفوها هاي في ليكزومبل هاو الكاتريام غادي يكون اون افون نحكي على هاد لو كربون عندي هنا دو كربون اسيمتريك كي يكون عندنا بليزيور كربون اسيمتريك ماذا بكم ديروا اون نيميروطاسيون النيميروطاسيون اللي ديروها تاع لا نومونكلاتور كيف تنومي لا موليكول انا كي نومي لا موليكول عندي اون فونكسيون الديهيد اون فونكسيون امين فونكسيون الديهيد بريوريتير معناتها تولي عندي نيميروطاسيون في هذا لو سونس 1 2 3 4 معناتها عندي دو كربون اسيمتريك سي 2 و سي 3 نبدا صح بالسي 2 كربون سي 2 كربون بوزيسيون 2 هذا معناه ليي كاع لي كربون اسيمتريك عندهم 4 سبستيتيون توجور لو كاتريام نديرها لتحت الهيدروجين ومن بعد شا عنده سي اش او وش عنده سي اش 3 هذا الكربون سي 2 عنده سي اش او الهيدروجين سي اش 3 وعنده هذا لو كربون ها هو لهنايا غادي نديره سي 3 عنده سي 3 مع منه ليي سي 3 راه ليي مع سي اش 3 وليي مع الان اش 2 اوكي بيان سور ليي مع الهيدروجين نكلاسي هاد لي 4 سبستيتيون هنا شا عندي 6 6 6 1 دونك هذا ديريكتومون كاتريام بقات ما بين هادو لي 3 وراه لو بروميي دوزيام تروازيام هاد لو كربون ندير له لا فورم تاعه راه ليي مع اوكسيجين نعاود نكتب هنا في الحق نديفلوبي من الاولى بلا ما نضيع نقعد نعاود في الريبيتي دونك هنا سي 2 هو سي او اش هنا سي اش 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 هذا سي اش ان اش 2 سي اش 3 وعندنا الهيدروجين قلنا الهيدروجين كاتريام بقات ما بين هذا وهذا وهذا هذا 6 قلنا 6 6 ايغاليتي 6 6 6 هذا ليي مع الاكسجين مع الويت هذا ليي مع الهيدروجين وهذا ليي مع من مع الكربون مع الهيدروجين مع الازوت ازوت 7 معناتها توجور راح نسيليكسيوني اللي عندها زاد بلو كرون نكومباري 7 8 1 شكون لو بروميي دونك هذا لو بروميي اللي فيه 8 اللي مع الاكسجين 8 هذا اللي مع الازوت 7 معناتها صافي 2 واللي مع الهيدروجين سي 3 والهيدروجين وحده سي 4 معناتها نكلاسي فلترينا 4 الهيدروجين باسكو عندها 1 بقى لي 6 تاع بقى لي الكربون 6 6 6 ومن بعدك باش نفرق لي كربون نروح نشوف دوزيام رون فيه الاكسجين هنا فيه الهيدروجين هنا وفيه لازوت هنايا الاكسجين بريوريتير سي 1 لازوت موان بريوريتير على الاكسجين يجي 2 واللي يكون موان بريوريتير عليهم كاع سي الهيدروجين هنايا وهذا 3 ومن بعدك نشوف هاد لا فورم الهيدروجين قلنا راه اون اريير كي يكون اون اريير لا ليكتور غادي تجي سهله شا عندي هنايا كي نوقف هنا نوقف عند ستيلو هنايا نوقف هنا شا غادي نشوف الكاتريام ما نحوش عليه نشوف هاد لا فورم سي اش او لتحت يهود سي اش 3 سور لا دروات وهذاك سي ليي بالان اش 2 نقولوا هذا سي 3 ليي بالان اش 2 وليي بالاش وليي بالسي اش 3 نلقاه سور ما غوش دونك هذا قلنا سي 1 هذا سي اش 3 سي نيميرو 3 الكات ما نشوفوش وهذا قلنا سي 2 1 2 و 3 وندير لا روتاسيون 1 2 3 هنايا سي اون كونفيغوراسيون قلنا سي ار ما نقولوش ار كربون اون بوزيسيون 2 عندها كونفيغوراسيون ار معناتها نقولو 2 0 اوكي 2 0 كونفيغوراسيون تاع الكربون هي 2 0 نروحو للكربون نيميرو 3 هذا الكربون الكربون 3 هذا سي 3
ندير C3 مع منه ليي عندها 4 ليزون عندها هيدروجين عنده NH2 عنده CH3 نقولو H3 CH3 وعنده لو كربون C2 C2 مع منها ليي مع CH3 ليي مع الهيدروجين وليي مع CHO. اوكي هذا الكربون ليي مع هيدروجين مع NH2 مع CH3 ومع هذا لو كربون C2 ها ولا نكلاسيهم. توجور نبدا بالاليمون داتاش ليي بالسي 3 هذا عندي هنا لازوت 7 الكربون 6 كربون 6 هيدروجين 1 ديريكتومون هذا الكبير وهذا الصغير هذا 4 وهذا 1 شبقات ما بين هذا وهذا شكون 2 شكون 3 هذا ليي مع هيدروجين ايغاليتي بيناتهم الكربون ما يعطينيش دي زانفورماسيون معناتها نروح دوزيام رو معناتها كربون كربون ايغاليتي نكومباري دروك هذا اللي مع 3 هيدروجين نكومباري الهيدروجين مع من مع هذا اللي مع كربون هيدروجين كربون كومباري مع الكربون ان دي اتوم دو كربون معناتها 1 6 هذا غادي يكون 2 وهذا شا يكون 3 هذا هو الكلاسمون. ونروح نشوف هاد لا فورم هنا فات اتونسيون الكاتريام راه اون افون NH2 اون اريير معناتها الكاتريام ما نشوفهاش الكاتريام ما نشوفهاش شنشوف نشوف NH2 نشوف CH3 ونشوف C2 هنايا C2 راه ليي مع من مع CHO ليي مع الH وليي مع CH3 قلنا ال NH2 سي نيميرو 1 CH3 شنو قلنا عليه CH3 c'est numéro 3 و C2 numéro 2 ال4 قلنا ال4 جامي لا تشوفه راك في اللاكس تاعه مي البروبليم ال4 راه هنا راه اون افون ها وفات اتونسيون راه اون افون ندير لا روتاسيون اش راني نقراها فات اتونسيون 3 زير قلنا لانديس تاع لو كربون نيميرو 3 في لا نومونكلاتور 3 زير 3 زير شندير كاتريام وراه اون افون ما تبقاش 3 زير هي 3 زيس هذه غاك قلنا عليها لا غاك كي يكون اون اريير نعاود كي يكون اون اريير كيما هنايا اون اريير ما عندناش بروبليم بصح كي يكون اون افون كاتريام كي يكون اون افون انفيرسي لا ليكتور تاعك اللي تقرا ار تولي اس. وكان نومي هاد لا موليكول بها بلا كونفيغوراسيون نومي هاد لا موليكول CH3 H NH2 CHO H CH3 كان نومي هاد لا موليكول قلنا en position 1 c'est la fonction aldéhyde هي la chaîne principale numérotation تبدا من la fonction aldéhyde هنا 2 هنا 3 هنا 4 هذا substituant واش نسمي لا موليكول كنا توجور نبدا بلا كونفيغوراسيون تاع لي كربون اسيميتريك اش عندي قلنا كوم كونفيغوراسيون سي نحل بارونتيز 2 زير 3 زس ونبلع لا بارونتيز ندير تيغي ونوميها كيما مدارين نوموها وفات اتونسيون معناتها كي يكون عندنا دي كربون اسيميتريك ما تنساوش لي كونفيغوراسيون دي كربون اسيميتريك كي يكونوا عندنا دي دوبليزون ما تنساوش لي كونفيغوراسيون زد او تاع لي دوبليزون بيان سور كي تكون اون موليكول في ريبريزونطاسيون كيما هنا في كربون اسيميتريك وكان ما تكونش في كرام ولا ما تكونش نيومان ريبريزونطاسيون سباسيال ما تنجمش تعرف لي يكون اون افون اريير ما تنجمش تعطي لا كونفيغوراسيون تاع كربون اسيميتريك معناتها خاص تكون عندك ريبريزونطاسيون سباسيال تاع الموليكول باش تعطي اون كونفيغوراسيون تاع ان كربون اسيميتريك. بون نسميها اون كونفيغوراسيون ابسولو ار او اس سي دي كونفيغوراسيون ابسولو عقلوا عليها كي يقول لك عطيني كونفيغوراسيون ابسولو تاع ان كربون ولا كونفيغوراسيون ابسولو تاع ان موليكول معناتها تعطي ار او اس تاع ان كربون اسيميتريك. هنا l'amine c'est une fonction secondaire donc نحكي على amino 3 amino
méthyle en position 2. Et la fonction principale, 1, 2, 3, 4, c'est butane en position 1, al, directement butanal. Donc, c'est le nom de la molécule.